انت بتويك زي النار. يا رجل خله. والله يا لولا العظم يوم اني املاها تويه بجمره ويتويق روحي. الله. ومساكم الله بالخير، شلونكم؟ عساكم طيبين. اليوم طالعين للبر. العلاء. هلا. هلا سلطان. يا هلا مرحبا. شلومك؟ اليوم طالعين جهة عذبة. طبعا كنا بنروح القرية، لكن ابو يوسف قال وهو صادق فعلا، يعني بالارصاد يقولون بكره الجمعة والسبت امطار. قال خلونا الليلة قبل عذفة بهالنفود وبكرة تبين الأجواء معنا. عاد يا تاني أمطار، ما القرية ما تنعاد بالأمطار، ما تنطب يعني، كلها طين هو المقصد إنه بندور فقع، إذا كان في مطر فما راح تلقى فقع أصلا، هو الفقع أصلا تو قليل يعني، إذا لقيت تلقى شيء صغير. متوكلين على الله، أخويانا قدامنا، ونشوف لنا منزل قبل عذفة بهالأرض الطيبة، ونبي ننصب خيامنا الليلة ونشوف عاد الطقس بكرة وشو. ما شاء الله تبارك الله، يا حلوها الخزامة. وقفنا قبل عذفة ب20 كيلو، ما شاء الله تبارك الله، يا هالمنظر. شوف خزامة، ما شاء الله ما شاء الله. شوف خزامة يا ابو يوسف، حول حول حول، تعال شوف. ما شاء الله تبارك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام يا مرحبا. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. شيل والله على نص التراب. إيه. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. نبي مخشعة. ايه عشان تحر اخويانا يجون. هلا مشرف. يا مرحبا. ها؟ وشو؟ ذيب؟ لا. دقوا على رامي ويعلمنا. ها؟ دقوا على رامي زين. ايه نصور له. ها. ما شاء الله. يلا مشينا يا رب. يلا تحركوا مثل تشوف. يلا يلا عيال. يلا بسم الله. بسم الله. ابو سعود دق تو جاي من البن، يقول ابي واحد يجيبن. من يبي يجيبه الحين؟ ها؟ ان شاء الله الارض طيبة. خيره ان امرحنا الليلة بهذا على جال هالشبكه. هذا ابو سعود اللي جاء، عاد بنشوف لنا احد يطلعه من الديرة يجيبوه لنا. يقال عزيز. والله انك صادق، يجي على عزيزه. ما شاء الله تبارك الله. بسم الله، اخترنا هالمنزل. وعليكم السلام. اللهم اجعله منزل مبارك. اللهم امين. وهو خير المنزلين. اللهم امين. عاش على يا ملشحك. عاش ابو يوسف، عاش يا ما ورا العافية. ارسل. يا حبيبي. القحة يا مبروكة. القهوة هذه. ها؟ في اي بي. في اي بي. في اي بي ابو يايبي عدين. والله ونعم كفو. انت ليش والبيوت؟ فينا كفو والله. كفو الطيب. انا لسه ما ذقتش، بس الريحة كيفان والله. على هذا شيخ القبيلة. هذا خش ما خش تعرف، خش ما اعرف. عاش يا ابو يوسف عاش. شو يقول الشاعر؟ يقول فنجاله يشد خضاب الخوندات، الجادل اللي عند اهلها طموحي. والله يا لولا العظم يوم اني املاها تويه بجمره ويتوي جروحي. الله الله. وهذاك يقول يا شف الشفاف روس اللي شافي، يا تقل يمصع من شفا شاربه شيف. اسمع يا على القصيد طال عمرك. والله. عاش عاش. صح لسانك ابو يوسف. صح بدنك طال عمرك. لسانك. حيك. عاش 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 عاش. هذه للساعة وحده وقلبك يقول هاش. يرف. يرف ابدا مثل ذرك البيت اللي يطرق الهواء. اي والله. يلا يلا امسك يا علاء. درب درب. والله جربوا عندنا هذه، والله جربوا. لا لا جربوا. وصب له. لا لا جربوا. جربوا بس، جربوا جربوا فعلا. تحرر. تسلم. درب مثل. ايوه. هذيك هذيك اعطني هذيك. ايوه هذه افتح وهذه افتح وكل شيء نفتحوه، لا تخلون شيء. يا سلام. قد قد قد. ها؟ قد. قد. تربع تربع. تربع. رشده على الارض رشده. ايه. حلو حلو حلو. عاش على عاش. كفو كفو الطيب. خل نروح عند ابو يوسف، تعال تعال. روح. يلا الامير، يلا عشان تدينا نبقى عليك. يلا. او كيلوين مع نزلت. ما شاء الله. على اليسار وانت مشرد. ايه. هذا منو هذا؟ مسعود. جاي؟ تبغى شيء؟ لا ما ابي أعود. لا بد سلامتك طال عمرك. يا حبيبي يا لفيت نزلت من الزفلت مع الهلبة، دق على مشان ارتفع لك بها شايفه. اي عند الابراج احنا قريبين حول الكيلو وكيلو ونص على الزفلت. تبي تحط غسول كاسات؟ هذا يا رجل فكري على كيف. اي والله يا سلام. والله حركة. معود. اي والله معه. هذه مو عينها الاولي. يبي يحصل باوشو؟ حميصه. حميسه. من الجوع. شوف البرد. ها؟ ما يذلل ولا لا شيء. صحيح. خص يسار لحم. انا اشهد. اما يا ما نقعت وبرد. اشر روحك والفجر. بس وقت. ايه. لا إله إلا الله. ريشه هجم الريشه. بسم الله. هلا ابو سعود. تنورت. اسفرت مو ازهرت. اسفرت ونورت. حبيب الله يكتر خيرك يا ابو سعود. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله بتروب هذه بتروب. حيا الله ابو سعود. يا مرحبا يا هلا. شلونك؟ ها سلمي. شلون شلونك يا حال؟ هلا هلا، شلونك؟ شلونك؟ عساك طيب شلونك؟ وين راح الدليل حقك؟ طيبين. اللي الحين مطب خاطر يرزق يدور بعضنا. يا ما والله يلا حيا العافية. ان شاء الله طيبين. طيبين يا عليك طيب. يا رجل بس طفيت الجيب مشيت، حولت مشيت خلاص شفت. والله. انت متى جيت من البل؟ والله عقب العصر. الله. اي والله. الحمد لله على السلامة. الله كبير. إلى هذا وجاء. ها؟ لا جاء. بسم الله. الله يعزه على فرش فراشي. ها؟ على ما اقول شيء فرش فراش. ايوه ما ينقالوا شيء هلا. وبدري فرش فرشك بدري تو لسه الله مطولين. يعافيك، اهم شيء انك قال جهزتوني. لك ايه الفراش بسرعه. جهزوا لي. ايه يا بالزهق انت بس اطلب بس ما عليك. الله يعزك الله يعزك. الحين هذه ليه ما توكل يا وجلخه؟ تاكل. ترى زين. ايه كويس. خبرنا او الترنج اللي سواه ياخذ الجلخ ويحط مع الشاي. كلها حمضيات. ها؟ كلها حمضيات. عادي يحط مع الشاي. إيه. والله لا شاطر. حط بكاسته. ليه تبرش بالناس؟ لا بريجي خلينا نحط بهذا الجديد. لا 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 بريج لا، اللي يبي يحط بكاسته. هذا بريج وهذا ما بريج. يخالف، انت ليه تخربه؟ هو صاد احسن كل واحد يحط بكاس. يمكن ما ما عجبه. يعجبك ما يعجبك. ها. إيه. انت بيحط بكاستك، انا مثلي انا كليت انا ما قد كونوا كلكم. ها. بس انا هذا شو هذا؟ لا هذا طيب. تربي. ها؟ على اللي يبي يحط بكاسته. هذا وش كاس؟ هذا هذا مضاد على البرد. حط بكاسته. لا بيحطه بريج. بلا. لا مو هو حامل. معناته انت تعاند. لا ما عاند، عندنا بريجين يعني ما واحد يسوي زنجبيل، لا، الواحد واحد حالي، الصبح. واحد مر. خل واحد نحطه منها يوسف فندي، وش المشكلة؟ منهم دقمات هذول. ها؟ ما يضر. هذا بريج لك كله كامل. هذا ابى لك حط هذا اللي بتقهوى الصبح وهذا الحين. الصبح نجددهن كله. لا ما مثل الشاي صار بايت. بعد إيه. هذا بريده. والله ان الله شو راد ردن الخيار كل بس لا لا تقوم تاكل. متى؟ ما تنام طول الله عمرك الا بصح الليله. وينه؟ امش كل بس. ولا بين وجهك. امش. ولا على يرضخك فوق ويرضخ بك ليه يرضخ به؟ ويتشتفك. ليه؟ هذا أحد أحد ما يبي- تعرف. ولا ما تعرف. ولا لا لا احد يمشي بالليل. يقول انا ما لي شغل بيني. يبقى بعد توسد كرتون هالسوق يوسف اخلص فندي. والله ترسم بهالدبه باذن الله. وبها الحين منها كبسه. الساعه 1. احلى شيء. كم سالفتك؟ بس كم لا سالفتك؟ تمشي بالليل. من ليه؟ تغيب الشمس وقف. ليه؟ واضبط لك كبسه واضربها ونم. والله الرجال هذا يساوي هالسيرفس كله. كمان بتسري. ها؟ لا انا رد الدله. لا خلنا نصب له، تصبر جيده. خلنا نصب له من لا تصبر الليمون. جيده. ايه اشوى. ابو يوسف ما تشوف سعيد ما شاء الله عليه يا اخي زينان عقب طلعت الحماد للبل. لا انا لا والله انه شافه. ها؟ انه شافه. بس يا شافه انت غير شكله غدي بس ودك تراعيله. وياك لو فايت أنا. امشي ها؟ كشر قرهات. لا حتى بشرته ما شاء الله عليه. هو ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. انت ترموصات بكل حاجه. ها؟ والله ما قشر اللي هو. انت يوم شفت البز انت. منو؟ انت. هي. هارب جاي ندور انا البل وين بالحماد. مسخرة. إيه. باللبة. باكر يقولون كشرتي. إيه، لاني باكر انا بمشي يمكن اشري الليلة يعني. وانا بمشي باكر. إيه، شفت؟ ساكر. يا مرحبا يا ابو خسر، يا مرحبا. يلا حيو. وين التمر؟ سحب التمر. اها. شعلوم؟ علوم زانه. عساك طيب؟ والله الارض ممطوره. ممطوره. هلا هلا. هلا والله. كيف حالك؟ مرحبا. كيف الحال؟ وقعك عجبني. وقعك. تقلبها. اي لازم تتعلم، لازم تتعلم يا علاء. لازم تتعلم. لا اللي بالك عاد. لا يجيب العيد بنا يلا. لا ما يحتاج والله اقلب يا شيخ بسم الله. حيك يا شيخ وحي بالك ومكوناتك. يا سلام. عاش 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 والله غالي عاش. عطنا صفة على يلا ابو سعود. يلا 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 ابو يوسف. تعالوا تعالوا. يلا. تعالوا كلكم. يلا يلا. يلا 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 يلا. قوم قوم لا والله ما تعدل. لا والله ما يلا، تعدل. سعود، سعود، سعود. لا قوم قوم يا علاء. قوم والله. يلا قوموا قوموا تعالوا تعالوا كلكم. وين ما يا رجال قوم. ليش عندك انت بتنام؟ اي والله انا ابي علي يوصل فراشي بس بعد يمكن مقبل. ليه رجليك ما ينقلنك؟ والله انا تعبان عجزت الفجر وانا امشي. وش الجدول بكره؟ الجدول يطول العمر الفجر ان شاء الله ان الله احيانا بشبلقه ان الله يعني. وتقهوى يا تقهوينا. إيه. علقنا ويا علقنا مشينا. ويا مشينا. نمشي. وين وجهه؟ وين ايش؟ وين الوقعية؟ وين- تبي تروح للديرة ديري. نكت الشعيب. ديري. قل نكت الشعيب. ليت الشعيب. مو الشعير. نكت الشعيب. وين الوقهية بكره يا ابو سعود؟ والله ما ادري عن الشيخ. الشيخ يبي يمشي بس ما يدري وين. والله يا إيه. لا ولا هو يبي هذا الشيخ العرب. لا والله ما تعداه. تعداك بعدين. القائد موجود والامير. خلاص غط. وين؟ للشعيب. هزت تخبر يقول هسه قريب الشعيب يطلعون. هو صادق نكت الشعيب. نكت الشعيب. قد يريش العين ينطحنا. ما نضحك الا لما نطحنا. هالشهب اللي يدورون الفقع. الله يستر. نام نام اجل والصباح رباح. الخيمة العشير. موجودة جاهزة والفراش جاهز. يعني انت شباب الصبح لو نقعد الصبح ما نشوف. اللي يقعد يشوف. بعد. مفتوح هذا مفتوح. لو الشيخ يعني يمكن ما انام اتحرك انا تقعد. لا لا تحرانا يمكن الشيخ يضحي. والشباب كلهم بنوا خيامهم النوم. هذا منو انا عندي هذا؟ انا انت ما نمت للحين. ما ادري منو انت؟ انا احمد. كمل. والله اشيك عليكم. منو اللي قرب؟ اتفقدكم. اوه هذا منو غانم ولا مشعل؟ هلا هلا بالامير. هلا بيك. والله يا اللمبة. ايه حركات غانم. لا لا لا. تصبحون على خير. ولع ولع ولع. انت حاطن هذا علي خلاص هو يولع ما عليك. في مرملان ولا تبي تريحه. ايه ما تقوى ليه؟ حاط له الشخوف انتم ينفخون. شخوف هو. شوف وين حاطط شوف قفو. خله بس خله ريح ريح يا ابوي يا حبيبي يا قلبي. والله لا اقرطك. هذا يتعبك الصبح. والله لا اقرطك فلاك. انت سوي لنا فطور تبك خير. انا ما خير. هذا الصر بيسوي. انت سوي له فطور. بغى يسأل بغى يسأل ليه ما تسويه؟ انت تسويك. اصبر اصبر. ما يولع، انا ويلك من النفخ يا رجل. لا لا تهويل، بس اقرا. طيب. لا يلمس. انفخ انفخ. لا يلمس الفش. شب النار ولا يتراب. هذا ولا شيخ. ولا لو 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 تعال من هذا، تعال من هذا. بس خلوه يولع بومته. ها تولع من هنا. لا بس يا رجل انها يعاونها مع الفطور. شوف لونها ما يعرفون. لا ما خلاص. خلاص الصرب خلاص. جينا جنبه، والله انا جنبه. انا كان على الفطور، خلى النار. شوف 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 بدله. هنا جينا. ترى هو يولع من عند يدك، هذا بشوي ولع من عند يدك. يا ولع عقرب حشاشة. انهج انهج عون الرجل، انهج عون الرجل. زين النار. يا رجل خلى. كلمي نار هذا، انا شاب بموت. خذ يدك اقرعها. والله اني بخشب لا خلى. قبل خلينا خشي. لا يعني احنا معكم طول هاللون. تدري اني بنروح احنا نوذيكم. اي والله. يا رجل عون الرجل على الفطور. خلوه وش عارف الفطور. يمر علينا. جيت ولا حشته هذا. بسم الله. والحين بنطلع الشبكة عاد. احنا البارح امرحنا هنا علشان ابو سعود واحمد خصر وابو سيف عبد الله باتع عشان يجونا. واليوم نبي على انبط، مذكور لنا خزامن طيبة بانبط، وبعد على هالقرية عاد نبي نشوف الفياض، نبي نشوف الفقع الربع يبون يدورون، مع انه والله قليل الفقع، لكن عاد ما يمنع انك تتمشى وتشوف. وبكذا انتهى فلوقنا، ورحلتنا هذه راح تكون بالفلوق الثاني، راح ينزل بعد هذا بيوم على طول. حاس الدنيا، ركب مع ابو سيف وطير اغراضه. بسم الله، توكلنا على الله. في امان الله الربع، نشوفكم بالفلوق الثاني.